السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا أصدقائي، معكم ياسر أو يازون. رجعت فيديو جديد. فيديو اليوم عبارة عن محاكي الشاحنات بأوروبا. وطبعا خلينا نسجل فورا. قلنا هون ال driver name حنحط ياز، تمام. Company name حنسميها سيريا، تمام. نروح لكراج، بدنا نكون بكراج ميونخ. Create profile. Okay، طبعا اللعبة مهكرة مثل ما شفتوا بالصورة. Okay، فينا نشتري ايش ما بدنا، فخلينا نشتري. تم. يا خرا، شنو هذا؟ تم تم وكمان تم. خلينا نشوف ايش هي. تمام، نروح هلا شاحنة او اي شي. Okay، هون عنا يلي هنن الشاحنات. اخذ هي بين عليها، هي اتوقع هي فورد ولا ما بعرف، فخلينا نعدل عليها نشوف ايش في. والله فخم فخم. هي قناة الفريق وولف ستيم وولف يا ربا. طيب تمام. Okay، الصوت مزعج. ايوه، اول شي نشغل، مو نشغل، نرفع الايد على قولتن. فلازم نروح حطها هيك، فلازم نروح لهون نشوف الوضع ايش بدهم منا. نوصل طلبيات. Yes. Okay، عنا هون، عنا دول 7 خانات كلهم 12، والله كلهم طلبيات. خلينا نشوف اول وحدة. عنا 6 ساعات، 4 ساعات، 14 طن هدول. فأنا بصراحة بقول خلينا ناخذ أبو ال4 ساعات أحسن شي. لا، لأي منطقة؟ نوربرغ. Okay ممتازة. هدي هدي، نرجع نلف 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 يا عم. اللي ايوه. ها يلا نروح هيك. يا سلام. هلا نرجع لورا. يلا تمام. ارجع. تمام، هلا هيك صار فينا نطلع من هذا المكان لحتى نقدر نروح لمكان التوصيل اللي هو نوربرغ، مدينة نوربرغ. طبعا انا لازم نروح على اليمين هلا هيك. تمام، خلينا نشوف تقريبا شقد المسافة. اوب اوب، يا سلام. سواق يا خيي. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. يلا احلى شباب. اللعبة ما شاء الله، الواقعية تبعيتها ممتازة جدا بصراحة. فنانة، جامدة، أسطورية يعني على الأخير. وطبعا إذا بدكم نكمل بهي السلسلة قولوا لي، إن شاء الله إن شاء الله إذا قدرت ممكن أقدر أفتح بث مباشر. و إيش خبطنا؟ يا رب يا رب. المهم على الجسر، كان على الطريق العام هلا صار، عفوا الطريق العام. وتقريبا تقريبا وين وصلنا؟ Okay هلا بما انه الطريق تقريبا ساوي فحيخلص بسرعة، لان يعني حيخلص بسرعة بالاخير. بس هذا هو اللي بدي احكيكم عليه، انه الطريق ساوي فبيخلص تقريبا 3/4، بعدين بيضل لفات وطلعات يلي هو هدول انه توصيل المدينة وهدول الشغلات. فهيك يا رب سلم لي. السلام عليكم. هلا هون سيارات لازم تعدي، انت بانك شاحنة لازم تعدي وتعمل حركات، ما بصير. فهمت علي؟ يا رب. لازم نحطهم مسبحة ونعدل. الناس مصالح والبحر مالح، البحر مالح والناس مصالح. لازم نكتب هيك على الشباك. خفف السرعة شوي، شيل ايدنا. ايش بقى انت لا خلاص يلا يا عم. ايوه يا شباب، انتوا لو تشوفوا في هيك، هلا ها شوف السرعة شلون تبعت المكابح. دعسة كاملة، دعسة وسط، عفوا ابو الخشب. اوب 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 اوب. بص ايدك شجع شباب. اهرب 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 اهرب، ما دخلنا ما دخلنا. اهرب، سكر الطريق، الله لا يعطيه العافية. سكر الطريق، الله لا يعطيه الا العافية. بس يا السيارة ليش ما عم تمشي؟ يا شباب لا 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 لا، يلا يلا يلا. شلون هذا بيعديني؟ هلا بتشوف اذا ما بجيبك بالشاحنة تبعت الفيورا، ما ادري شو اسمها. هلا بتشوف. يا رب في كازية هون، خلينا بنو عم نصور، دخلنا على الكازية نعبي بنزين يا ولد، افضل شيء. خفف السرعة، اطلع. زلطت زلطت، ممتاز. خلينا نوقف الماكينة من هون. وقفناها وقفناها. نرجع لورا. فل، هو باقي لنا شوي. اللتر بدولار 900 سنت. باي. يا الله الدنيا غلا وما بيعطوني اجور، يا ويلي يا ويلي، او يا ويلهم، يا ويلهم من سواد الله، يا ويلهم من عذاب الله. هلا بنشوف هلا بنشوف. لا اجور بيعطوني توصيل مثل العادة ولا شي. ايش بدنا نحكي؟ اخ بس خلينا نساوي احسن شي، ماشيين متكلين على الله يا رب. روح ادعس، يلا يا بطل يا ملك. يلا روح، نعطيها هيك دعسة شوي على اليسار عشان ما نخبط بابو الباص. طبعا هي الباصات كمان شركة سوريا، انا سويتهم لعبة الباصات. اذا بدكم كمان لعبة باصات فيه، يعني يا شباب اذا بدكم لعبة باصات في عنا وحدة لعبة باصات كمان، لعبة فيكم تقولوا كمان واقعية وحلوة كتير صراحة كتير. يا رب. فيها تعمل فينا اوب اوب اوب، هدي ساوي، كمل كمل، ما حدا صار، ما صار له شي، ما صار له شي. الشاحنة هلا بتتصلح بدقيقتين. شو عم تحكي انت؟ احنا على اليسار ولا ساوي؟ ها نحن نلف على اليمين، هدي شوي. هدي. ابو رح نقلب. لا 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 لا، زبط زبط. اوه ايش صار؟ رجع. طب وين المفتاح؟ اوب ارجع. ما صار شي يا شباب، الحمد لله خير. بالحديد ولا بالدم ولا بالجسم، ما ادري شو المثل اللي عم بقوله، انا عم بخبص. المهم هدي، هوي هوي هوي. لك الله لا يعطيك العافية على السواقة. سمعهم انه انا جيت. وين وصلنا؟ ها رح نوصل تمام. هي قلت لكم هي اللفات الأخيرة بتكون بس عشان ندخل، انه دخلنا على المدينة، انه يلا يا شباب نحن جينا. المهم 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 يلا المهم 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 يلا المهم يا شباب وصلنا. وصلها نيربرغ. حلم حياتي اني اسافر لنيربرغ، والحمد لله وصلتها. يلا يا شباب، فاحت ريحة الفتوش. يلا روح ادعس، لا يهمك ريح، لا يهمك شي، روح يا اسطورة يا ملك. هوب هوب، هدي سرعة. دخلنا على مدينة هلا، ناقصنا ناكل مخالفة. يلا تعالي هدي، روح روح يا معلم، يا معلم، يا محترف، يا اسطورة، يا اسطورة، يا اسطورة، يا اسطورة. روح، هاي عدينا الاول والثاني، وهي الثالث. ها ها ها، هاي الثالث. نعدي السيارات، هدي هلا بتقلب علينا ما ناقصني. اسمعوا صوت الشاحن بس، اسمع. يا رباه هالفخامة يا اخي، ابعد ابعد. شوف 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 تصفية شاحنات. اللي بده تعليم دورات موجود على اليوتيوب، صفحة يازون. يا سلام. اوهو، يا سلام. يلا افتح. Yes، continue. يا عيني يا عيني، ارجع. يا سلام. يلا افتح، نصلح سيارة. هاي stop the engineer، the engineer ما نسيت شو اسمه، المهم stop the شي. ايوه العمى كل هدول. رجعت خلنج. هلا نشغل السيارة ونروح. خلاص start clean. وهيك بيكون خلصنا الحمام. Today I am going to make a new video, so please subscribe, whatever.